scroll zone تنص على التالي. In commutative ring with identity, each probable ideal is contained in maximal ideal. يعني هي واضحة المبرهنة، تنص على أنه إذا الحلقة كانت إبدالية مع عنصر محايد فأي مثالية فعلية راح تكون محتواه داخل maximal ideal. هذه النظرية تتحقق وين؟ عندما تكون الحلقة شبيه إبدالية مع عنصر محايد، امتلاكها لعنصر محايد. يعني مو أي حلقة موجودة راح نقول إنها نظرية كرول زورن متحققة، لا، فقط اللي تكون commutative with identity. البرهان: let I be a probable ideal of a commutative ring R with identity. راح احنا ناخذ الآي نعتبرها هي ال probable ideal اللي موجودة وين؟ موجودة بحلقة إبدالية مع تمتلك عنصر محايد. الآن احنا راح نبحث عن من؟ نبحث عن ماكسيمال ايديال تحتوي لنا الايديال اي. ايش راح نسوي؟ راح ناخذ فد مجموعة نفرضها من يمنا، نفرضها تي، تكون عبارة عن كل البروبل ايديال، بس كل عنصر من عندها لازم يحقق لنا شنو؟ انه هذه تحتوي لنا الاي. بمعنى آخر أن عناصر التي هي عبارة عن كل بروبل ايديال اللي موجودة بالآر اللي تحقق لي الشرط أنه تكون تحتوي لي الآي. هاي التي هاي بالحقيقة مجموعة غير خالية. ليش؟ لأن على الأقل موجود بها العنصر آي. الآي هو بروبل ايديال فما راح يساوي لي الآر، وبنفس الوقت هو لأن بالأصل ما راح يساوي الآر. ليش؟ لأنه هو أصلا بروبل ايديال ويحتوي نفسه، يعني محتوي الاي، فاذا راح يكون هو عنصر من عناصر التي، وبالتالي التي ما راح تساوي فايل يحتواها على العنصر اي. هنا راح ناخذ في السلسله عشوائيه من المجموعه تي، نرتبها بهالصيغه، يعني بصيغه الاحتواء، بحيث اول وحده راح تكون الاي اللي بعدها اللي هي طبعا نفسها راح نسميها مثلا جي نوت سبسيت من جي 1 سبسيت من جي 2 نستمر. هذين كلهن وين موجودات؟ موجودات بالتي. ناخذهن بهالصيغه. اخذنا هاي العائله، هاي اللي العناصر اللي هنا كل وحده عباره عن ايديال. هذني هاي المجموعه راح يسموها سيت انكلوجن، يعني مثل ما نقول شلون مثلا مجموعه الاحتواء. هاي راح تكون مرتبه جزئيا. احنا نتذكر الترتيب الجزئي، اذا عندك مجموعه وعندك فد علاقه عليها مثلا معينه، مثل أصغر أو يساوي، احتواء، غيره. هنا هسه ماخذين العلاقة منه الاحتواء. هاي تكون يمتى تكون مرتبة ترتيبا جزئيا؟ إذا تذكرون سابقا خذينا التعريف المرتبة ترتيبا جزئيا على مجموعة وعلاقة. ايش يكون الثنائي؟ يكون مرتب ترتيبا جزئيا. أي ثنائي يعني مجموعة وفد علاقة معينة، مثلا أصغر أو يساوي، مثلا سبسيت، أي علاقة. يمتى تكون مرتبة ترتيبا جزئيا؟ إذا حققت لي 3 شروط. الشرط الأول تكون انعكاسية، الشرط الثاني تكون ضد متناظرة، الشرط الثالث تكون متعدية. ذن الثلاثة إذا حققتهن فهاي المجموعة مع هاي العلاقة راح أقول عليهم ذن الثنائي، راح أقول عليهن ذن مجموعة مرتبة ترتيبا جزئيا. طيب بس احنا هذني اعتيادي مرتبة ترتيبا جزئيا. now we need to show، نريد نبين انه هاي المجموعة هاي اللي هي set inclusion has an upper bound entry، اي تمتلك قيد علوي. هاي القيد العلوي شلون تمتلكه؟ ايش راح نسوي؟ من نجيب القيد العلوي؟ راح ناخذ اتحاد هاي العائلة كلها. نفرض مثلا let E equal union، الاتحاد مالت جي اي كلهن هذني. من يتحدن هذني راح تطلع لي فد مجموعة جديدة اسمها E. هاي الإي هي بالحقيقة هي راح تكون قيد علوي لهاي المجموعة، لأن هذني العناصر مالت مجموعة الاحتواء هذني وحدة احتواء الثانية، وحدة احتواء الثانية. فآخر وحدة راح تكون من هي؟ راح تكون الإي اللي راح تكون أكبر وحدة. ليش؟ لأن جاية من اتحاد المجموعة كلها. طيب الواحد ما ينتمي للإي. ليش الواحد ما ينتمي للإي؟ يعني العنصر المحايد اللي موجود بالحلقة R ما ينتمي للإي. ليش؟ لأن بالحقيقة الواحد ما موجود بأي وحدة من عناصر المجموعة، لأن باعتبار أن شنو كل وحدة فعلية، لأن إذا الواحد ينتمي لها مستحيل راح يصير فعلي، راح يساوي للآر، والفعل ما يساوي الآر، فلذلك كلهن ما يحتوون الواحد، وبالتالي حتى اتحادهن ما راح يحتوي الواحد. فالإي المجموعة الجديدة الناتجة من اتحادهن ما راح تحتوي لي الواحد. We consider that E is the probable ideal of R. هنا شلون عرفنا انه E هي probable ideal of R؟
لأن بروبل ايديال ما يمتلك الواحد، بس مجرد يمتلك الواحد راح يساوي لي الار، ما راح يكون بروبل ايديال. فهنا الاي بما انه ما تمتلك لي الواحد، فاذا هي صارت شنو؟ بروبل ايديال او في الار، لان جايت من اتحاد البروبل ايديال. زين، الاي سبسيت من الاي لو مو سبسيت؟ لا سبسيت. ليش سبسيت؟ لان ذني العناصر اللي موجودات داخل الاي اللي هم كل وحده بها يمثل لي منه ويمثل لي ايديال، هذين كل وحده بها فد ميزه انه تحتوي لي الاي، وبالتالي اتحادهم ايضا راح يحتوي لي الاي. اتحادهم من هو؟ اتحادهم الاي يحتوي لي الاي. يعني كل وحده من عندهن هذين العناصر اللي موجوده بالمجموعه الاحتواء، كل وحده من عندهن تحتوي لي الاي، وبالتالي الاي راح تحتوي لي منه؟ راح تحتوي لي الاي. and hence لذلك راح يصير الاي هو عنصر من عناصر التي. ليش؟ لان باعتباره انه فعلي ويحتوي لي منه؟ ويحتوي لي الاي، حقق لي خاصيه عناصر التي، فصار عنصر من عناصر التي. that means هذا يعني الاي is upper bound of the chain، يعني هنا راح يصير قيد علوي للسلسله مالتنا. but زورنز لما احنا هاي نظرية زورنز اللي تبين التالي، يعني مطرق لها أكثر من مرة بالكتب، وهي هذه نظرية طبعا مهمة اللي يعتمدوها دائما، وهذه تنص على التالي انه تقول اذا انت عندك فد مجموعة if t is partially ordered set، يعني اذا كانت عندي مجموعة مرتبة ترتيبا جزئيا such that every chain in t، كل سلسلة بالتي has an upper bound تمتلك قيد علوي، then t contains maximal element، إذا التي راح تمتلك لي شنو؟ راح تمتلك لي عنصر كبير. هنا احنا بنقول التي تمتلك عنصر كبير. هنا حققت لي النظرية مال زورنز. لما؟ ليش؟ لأن عندي أنا هاي السلسلة اللي موجودة عندي، هاي المجموعة مالتي اللي أخذناها، كل سلسلة راح نلاحظها تمتلك شنو؟ تمتلك قيد علوي، واصلا هي مرتبه ترتيبا جزئيا وتمتلك لي قيد علوي، فاذا التي راح تمتلك لي عنصر كبير. طيب العنصر الكبير هو من هو عناصر التي؟ عناصر التي الامثاليه. فاذا بدل ما عنصر كبير راح بدل ما اقول ماكسيمال إيلمنت راح شنو يصير؟ راح يصير ماكسيمال ايديال بهالصيغه، لان هنا بالاصل هنا شنو؟ عباره عن ايديالز موجودات بالتي عناصرها. فاذا التي هاز ماكسيمال ايديال، وعناصرها اي وحده من عندهن احنا شنو فرضناها؟ فرضناها لازم تحتوي لي الاي، وبالتالي راح يحصل انه تي هاز ماكسيمال ايديال contains شنو؟ الاي. definition local ring، تعريف الحلقة المحلية. a commutative ring with identity is called local ring if and only if has exactly only one maximal ideal، أي بمعنى إذا كانت لدينا حلقة إبدالية تمتلك عنصر محايد، وكانت تمتلك فقط مثالية عظمى واحدة، فإن هذه الحلقة تسمى بالحلقة المحلية local ring. example، هذه الأمثلة حول اللوكال رينج. لو لاحظنا حلقة الزد in integer ring Z، we consider that it is a commutative ring with identity and has more than one maximal ideal. For example، principal ideal generated by 2 هنا عندنا and principal ideal الآخر المولد بواسطة 3 are 2 maximal ideals. هنا عندنا 2، ان اثنيناتين راح يكونن maximal ideal. طيب هو طبعا مو بس 2، هن اكثر، يعني عندك البرنسبل ايديال المولده بواسطه 2، البرنسبل ايديال المولده بواسطه 3، اللي مولده بواسطه 5، المولده بواسطه 7، واجد. بس مجرد انه يكون شنو؟ يكون انه العدد عدد اولي تلقائيا راح تكون هي البرنسبل ايديال، راح تكون شنو؟ راح تكون ماكسيمال ايديال. فاحنا بما انه بالحقيقه عندنا عدد غير منتهي من الاعداد الاوليه، بالتالي راح يكون عندك عدد كبير من البرنسبل ايديال اللي تكون هي بالحقيقه ماكسيمال ايديال اوف الزد. فاذا الزد ما راح تمتلك لي فقط ماكسيمال ايديال واحده، وانما راح تمتلك اكثر من ماكسيمال ايديال، وبالتالي الزد از نوت لوكال رينج، ليست هي حلقه محليه. المثال الثاني the real ring R is a commutative ring with identity. هنا إذا نلاحظ الحلقة R، حلقة الأعداد الحقيقية، هي بالحقيقة حلقة إبدالية وتمتلك عنصر محايد، لكن هي فيها فد ميزة، وهي إنه تكون هي بالحقيقة حقل.
يعني مو بس حلقة أيضا، بينما الزيت لا، الزيت أقصى شيء توصل له تكون حلقة إبدالية ذات عنصر محايد، بس ما توصل ما توصل إلى الحقل، لأن إحنا نعرف الحقل مثل ما ماخذينه سابقا، الحقل هو بالحقيقة حلقة إبدالية ذات عنصر محايد، وأضيف لها شرط واحد اللي هو كل عنصر غير صفري إلى نظير ضربي. صارت شنو؟ صارت تلقائيا هي حقل. طيب هسه الآر، إحنا نعرف الآر والكيو هي شنو؟ هي حقل. بس الزيت لا، الزيت هو أقصى شيء يوصل له إنه يكون حلقة إبدالية ذات عنصر محايد، بس شنو؟ الشرط الأخير إنه كل عنصر غير صفري ما إلى نظير. يعني مثل 5 ماكو فد عدد موجود بالزيت أضربها بالخمسة أحصل الواحد، أحصل المحايد، فإذا الخمسة مثل ما لها نظير، فعناصرها اللي موجودة بالزيت ما لها نظير ضربي. هنا إذا لاحظت أنه أي عنصر غير صفري موجود بأي حلقة جزئية، يعني آي أو آيديال، مثل الآي. هسه إذا أخذنا الآي هي آيديال بالآر، والآي فرضناها هي ليست المثالية الصفرية، يعني مو المثالية الصفرية، فإذا معناتها تمتلك فد عنصر ما يساوي صفر. هذا العنصر اللي ما يساوي صفر اللي موجود بالآيديال آي، اللي الآيديال آي وين موجودة؟ موجودة بالحلقة آر. هنا هذا الاي انفرس موجود، النظير الضربي موجود وين؟ بالآر، ويحقق لي حصل ضربة ويا الاي يساوي لي الواحد اللي هو العنصر المحايد. هنا لأن الآر هي بالأصل حقل، فأي عنصر غير صفري إلى نظير ضربي. طيب هنا من صار الاي بالاي انفرس يساوي لي الواحد. طيب الواحد تلقائيا راح ينتمي لي وين؟ ينتمي لي للاي. ليش؟ لأن الاي في الاي انفرس يعني عنصر موجود بالاي. ليش موجود بالاي؟ لأن هو تعريف المثالية. يعني أنا بناخذ لي فد عنصر مثل موجود على سبيل المثال بالحلقة R، وعنصر آخر موجود وين؟ بالآي، فحاصل ضربه وين راح يرجع لي بالآي. زين، من الواحد انتماء لي للآي معناته شنو؟ معناته الآي راح تساوي لي الآر، لأن قلنا إحنا المثالية يمتى تكون مساوية للآر؟ بحالة واحدة، إذا مجرد إنه الواحد أو العنصر المحايد صار موجود بالمثالية، وإذا ما موجود راح تكون فعلية، يعني بس subset من الآر. That means الآر has only zero is maximal ideal، فمعناته أي مثالية أخرى غير الصفرية هي بالحقيقة ليست ماكسيمال، فإذا فقط المثالية الصفرية هي راح تكون ماكسيمال ideal. Then R is local ring. فإذا هنا المثال الثالث هو بالحقيقة يشتق من المثال الثاني، لأن المثال الثاني وضح لنا أي حقل هو بالحقيقة local ring. لأن ليش؟ لأن حسب بينا إنه أي مثالية ناخذها غير صفرية راح تمتلك فد عنصر، وهذا العنصر غير صفري، وبالتالي إلى نظير ضربي، وحاصل ضربه ويا النظير الضربي راح يكون واحد، والواحد راح ينتمي للآي، والآي تلقائيا إذا امتلكت العنصر المحايد راح تساوي لنا الحلقة الأصلية الآر، ومن تساويها فإذا هي الآي ما راح تصير ماكسيمال ايديال. ليش؟ لأن الماكسيمال ايديال أول شرط من شروطه إنه يكون ما يساوي لنا الحلقة R، وثاني شرط إنه أي حلقة أخرى تحتوي لازم شنو؟ لازم تساوي لنا الآر. هنا راح يبقى عندنا منو؟ راح يبقى عندنا فقط المثالية الصفرية هي راح تكون ماكسيمال ايديال، فإذا راح يكون الحقل هو بالحقيقة يحتوي لنا فقط المثالية الصفرية، هي تكون بالحقيقة ماكسيمال ايديال. هاي بالنسبة للمثال الثالث اللي يبين لنا كل حقل هو local ring.